اليوم غادي تكون اول حلقة اللي غادي نتكلم فيها على les couches ديال ال modèle OSI. هاد le cours هذا غادي نقسمو ل 3 parties لانه طويل واحد شويه، واخا هو فيه غير théorie، ولكن ضروري خصنا نشوفو هاد le cours هذا لانه هو la base ديال ال réseau. شحال من واحد غادي يسولني، غادي يقول لي باش بينفعنا حنا هاد les couches وهاد الموديل هذا. خصكم تعرفوا بانه في الاول كان مثلا عندي PC IBM، ومثلا صاحبي مثلا عنده واحد PC من marque اخرى، شركة اخرى، مثلا Dell، ما يمكن لهمش يكومونيكيو في ال réseau. علاش؟ لانه كل شركة كانت تقاد ال matériel ديالها، يعني ما متفقينش على واحد ال matériel اللي unique. Alors اش جينا درنا باش نحلو le problème؟ جينا درنا واحد la norme، درنا واحد le standard. قلنا انه par exemple les cartes réseau قاد كي بيتي تقاد، ولكن داك le port اللي تتخشى في ال slot في la carte mère خصو يكون بحال بحال، يعني كلشي يكون بحال بحال. هنا فين تحل هذاك المشكل، ولينا تنكومونيكي واخا يكون عندك PC quelle que soit la marque، ما كاينش مشكل، يعني تتكومونيكي. زيادة على ذلك، مثلا تخدم في l'entreprise، تما ما بقاش يهضروا، مثلا تقول لي عندي problème، تيقول لك problème عندي في la couche 2 ولا la couche 3، يعني ما بقاش تيسبيسيفي لك le problème. يعني هذا le modèle تيعاونك باش détecter تا le problème. هنايا عندي déjà رسمت les couches، عندي 7 couches في ال modèle OSI. عندي la première couche هي la numérotation، pardon، تتبدا من التحت للفوق، 1 حتى ل7 للفوق. انا غادي نقول لكم ان la couche الاولى هي application. Application عندها contact مع l'utilisateur. هنا فين نكون انا مع l'utilisateur، عندي la couche application. عندي هنايا l'application، par exemple Skype. Skype مثلا c'est une application مثلا، ولا مثلا Google Chrome، ولا الكروم مثلا le navigateur web، ولا Mozilla Firefox. المهم c'est une application. عندك la couche اخرى هي la présentation. الدور ديال la couche présentation هو انه تتبريباري les données les couches الاخرين. كيفاش تتبريباري les données؟ يعني تتفورماتي les données، ماشي تتفورماتي les données ب la signification ديالها تتفورماتيهم بحال ال PC تتفورماتي système، pardon، لا، كتعطيهم واحد ال format. Par exemple ملي صيفط واحد l'image، هذيك l'image مثلا format PNG، كتفورماتيها على ال format PNG باش le récepteur يقرا هذيك ال format. نديرو هنايا format، يعني تختار ال format les données. Pour la couche session, session الدور ديالها هو l'établissement de connexion. كما كتعرفوا انه مثلا انا بين émetteur عندي و récepteur، بين ديال la communication، يعني خصني établir واحد la connexion بيني وبين le récepteur. هذا هو الدور ديال la couche session. Pour la couche transport، هنا غادي نهضر على deux protocoles اللي هما TCP و UDP. هاد les deux protocoles à noter. علاش؟ لانه غترجع لهم في واحد ال cours بوحدهم، حيت مورا هاد ال cours هذا غادي يجي واحد le modèle TCP/IP غادي نشوفوه حتى هو. ولكن دابا هادي à noter، بقيدها في شي ورقة باش تبقاو عاقلين عليها، لانه غادي نعاودو نرجع ليها. زيادة على ذلك، انه هاد la couche transport باش كتميز انه فيها des ports، بيبان هكا. اش فيهم؟ بحال دابا انا مثلا عندي l'HTTP. L'HTTP هو le protocole اللي مسؤول على الويب. لا لاحظتوا في ال navigateur internet، تدير مثلا تبغي تحل فيسبوك، تلقى www.facebook.com، ولكن اش قبل W؟ تتلقى http 2.2/ عاد تكتب l'adresse. هذاك l'HTTP عنده واحد البيب، عنده واحد النمرة اللي هي 80 par exemple، عندهم النمرة 80. هنايا كتكون النمرة 80. Une fois كنستعمل هذا ال navigateur هذا، كتجي la requête ديالي جاية جاية جايه، كتدخل من le port 80. يعني داكشي منظم، organisé، بحال غادي في شي autoroute، كل واحد تيمشي في الطريق ديالو. هادشي اللي كاين في هاد la couche هادي. هنا تنجي la couche réseau. فاش تندخل la couche réseau، اش كنولي كنهضر؟ كنهضر على les adresses IP وكنهضر على ال routage. ال routage جات من واحد l'équipement سميتو روتور. راه déjà le routeur هو اللي كنضرب ليه في ديك الحلقة هكا، un équipement اللي كيخليك تخرج على ال réseau، هو اللي تيدير ال routage. هنا بالنسبة liaison de données مع ال réseau، غادي نهضر هنا على l'adresse IP وهنا على l'adresse MAC. هاد l'adresse IP تتسمى adresse logique، c'est une adresse logique. غادي نقول لكم علاش. و l'adresse MAC, c'est une adresse physique. علاش هذيك logique وعلاش هذه physique؟ قلت لها adresse logique علاش؟ انا par exemple سميتي رضا اوشيخ، ساكن في واحد l'adresse ساكن. انا بغيت نبدل مثلا l'adresse، رحلنا مشينا سكننا في دار اخرى، ولات عندنا adresse جديده. واش سميتي وكنيتي تبدلات؟ ما تبدلاتش. يعني هذيك تسمى l'adresse MAC ديالي، MAC physique، يعني مطبوعة في la carte réseau تاع ال PC وما تتبدلش. هذيك تتكون unique، تت identifier la machine في un réseau local. و l'adresse logique غادي نشوفو من بعد l'adresse IP انها ممكن نبدلوها في ال système، وغادي نشوفو les étapes باش ممكن ن changer l'adresse IP ديالي. الدور ديال la couche réseau انا قلنا تيدير le routage. Pour la liaison de données كدير كت contrôler l'accès au support. غادي نقول لكم حيت من بعد في la partie الثانية غادي نشوفوا انه كاين récepteur عنده نفس le modèle، وهنا la couche physique، هنا كاين الكابل ديالي غادي، ما عرفتش انا اش كاين هنا، المهم كاين ال câble م branché هنا. هاد la couche liaison de données هي اللي تت contrôler l'accès au support. Les données اللي غادي يجيو فوق ال support باش يمشيو، هذيك التصويره فاش تكودات وغادي تمشي، هي اللي تت contrôler. وهنا كتكون واحد le champ غادي نهضروا عليه من بعد ان شاء الله في la partie الثانيه، هو اللي تي détecter les erreurs. Par exemple كانت شي تصويره erronée فيها شي suite de bits erronée، يعني ال format erroné، هي اللي كت détecter ها قبل ما تصيفط وكترجع la couche transport، كتقول لها انت هاد les données اللي صيفطتي لها راه erronées، ماشي logiques، عاود صحيهم وعاود صيفطهم ليا. Et pour la couche physique هو le support. هنا فين تن brancher ال câble، un câble ولا المهم c'est un matériel. هاد ال physique هي ال matériel. هاد la partie هادي المهم ذكرت هنا les couches. La numérotation قلنا كتبدا من التحت، عندي هنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، عندي sept couches. بقاو معايا غادي نشوفوا la deuxième partie. بعد ما شفنا في la première partie le rôle ديال كل couche كيفاش تت fonctionner، هنا شفتوني بدلت ال schéma، درت l'émetteur ودرت le récepteur، لانه هاد l'architecture اللي عندي انا هنايا هي اللي عند le récepteur. يعني اعتبروا بحال هادي هي la machine ديال ال récepteur وهادي هي la machine تاع l'émetteur، deux ordinateurs م connectés بواحد الكابل هو هذا en bleu. دابا غادي نشوفوا كيفاش les données، مثلا بصيفط image، كيفاش هذيك l'image كتجي وتنزل تبقى غادية في هاد les couches حتى توصل la couche physique وتمشي عند le récepteur. هنايا في الاول كاين عندي واحد le bloc كنقولوا ليه حنا مثلا le bloc de données. هاد le bloc de données normalement تنقولوا ليه data، هو données، ولكن normalement le terme ديالو اللي تيتسمى به تكنيك هو SDU. اشنو هي la SDU؟ هي service data unit. هنايا في les données ديالي كما قلت لكم انه بغيت نصيفط انا واحد les données ديالي، مثلا بصيفط واحد la lettre في ال cousin ديالي ساكن في مثلا في شي pays اخر، خصني نكتب واحد l'adresse. هذيك l'adresse تنديرها علاش؟ باش توصل le récepteur. تصور مثلا ما درتش l'adresse ما غاديش توصل. كذلك هنايا هاد le message اللي بتصيفط la couche application، حيت la couche application ما تشوفش هاد les couches هادو اللي هنايا، يعني تجي تسحبها هي واش كتهضري مع la couche application homologue. Homologue terme اللي كيعني انه هادي هي la couche اللي تتهضر مع هاد la couche. هما ما تيتحابوا ما تدوش présentation session تمشي par câble تمشي، هادي تحاول تهضري مع l'application ديال ال récepteur. يعني خصها تزيد واحد la signature، واحد l'adresse كتسمى l'en-tête. هذاك l'en-tête هو هذا، كنرمز ليه مثلا ب AH. H هي header و A هي application، A من application. هاد l'en-tête هذا، pardon، شكون اللي généra؟ هما les ICI، les ICI، interface control information. هاد les ICI هادو هما اللي تي générer يو لينا les PCI، protocol control information. هاد les PCI هو l'en-tête، تنزيد عليه la SDU هي هادي. هادو كاملين كيتسمى PCI زائد SDU كيتسمى PDU، protocol data unit. Puisque انا خدام في la couche application غادي نزيد ليه واحد A، يعني APDU، يعني تاع la couche application. La SDU كذلك نزيد واحد A، ASDU، زعما في la couche application. غادي نجي لل présentation. هنايا في les SCI عندي بزاف les instructions. هنايا هما هادو في وسط les SCI. ال PCI ديال مثلا application تعطى بيكوشيه بينزل الاخر. انا في présentation، يعني بيعاود يعطي ال présentation. هاد les SCI فيهم les PCI ديال les couches كاملين، les entêtes، les couches كاملين، كيبقى نازل مع les données. ما عليناش. هنايا غادي ننزلو les données ديالي. هاد la SDU، هاد la PDU بتولي سميتها la SDU ديالاش؟ La SDU ديال la couche présentation. يعني بغيت نزيد هنا واحد P هنايا، وهنا بيتزاد un autre en-tête اللي هو PH، P header، P يعني حيت présentation. هنا هادو كاملين بيتسماو كذلك حتى هما بيتسماو PDU. كنبدل les couleurs باش يبان لكم واضح. هنايا بتسمى PDU، puisque انا خدام في la couche présentation، يعني بتسمى PDU. À chaque fois كنزل، كل couche تتزيد l'en-tête ديالها. هنايا غادي نعاود ننزل la même chose. لا، خصكم تعرفوا انه هنايا مقسوم هادشي على جوج. هنايا كامل، هنايا غادي ندير هكا باش حتى ال récepteur. هنايا les trois couches اللي الفوق كيتسموا bout en bout، من طرف لطرف، وهادو اللي لتحت كيتسموا proche en proche، كيكومونيكيو proche en proche. غادي نقول لكم علاش. لانه هنايا هاد bout en bout كيدوزو هادو على هاد les autres couches عاد توصلوا هنايا، ما عندهمش هنا des équipements. ولكن هنايا كيوليو des équipements. هنا كنولي كنهضر على les équipements. بالنسبه لل transport كيتزادني d'autres données. اشنا هما؟ هنا كنولي تنهضر على le terme ديال les segments. ما باقيش تنهضر على ال bloc de données، وليت كنولي تنهضر على des segments، حيت وليت تندخلو la segmentation. اشنو هي la segmentation؟ هي كنديفيزي. La segmentation هي كنديفيزي. هنايا مثلا les données ديالي جايين جايين جايين، هنا بيت سيغمونتا، بيولي عندي مثلا par exemple 3 blocs ديال les données. هادو تيتسموا des segments. هاد les segments هادو هما SDU كاملين، كلشي تيتسمى SDU. La même chose SDU. هنا بيتزادهم واحد l'en-tête. L'en-tête ديال la couche transport، يعني T. هنا بيتزادهم TH، يعني l'en-tête ديال la couche transport TH. كاملين هادو كاملين تيتسمى، كل واحد فيهم تيتسمى PDU. هذا راه PDU، l'autre c'est un PDU، l'autre c'est un PDU، بحال بحال. انا غادي نشد هذا وغادي نخدم عليه. هذا غادي نخدم عليه، غادي ننزل la couche réseau. La couche réseau غادي نهضر على deux choses. كاينه هنا l'adresse IP اللي هي تسمى l'adresse logique، غادي نفسر لكم علاش. وفي liaison de données تنهضر على les adresses MAC اللي هي l'adresse physique. Voilà علاش. ايماجينيو معايا، انا عندي واحد le nom et le prénom. انا سميتي مثلا رضا الشيخ، انا ساكن في هاد الدار، عندي واحد l'adresse. ايماجينيو معايا، pardon، رحلنا مشينا لواحد الدار اخرى، ولكن سميتي تتبقى هي هي وكنيتي، ولكن l'adresse تتبدل. Le même principe حتى هنايا بالنسبه l'adresse logique، adresse IP تتبدل، غادي نشوفوا كيفاش غادي نبدلوها في ال système. ولكن adresse physique اللي هي adresse MAC اللي شفنا في les cours اللي قبل، اللي ما شافش les cours اللي قبل يحاول يرجع لهم، لانه هضرنا على les adresses MAC. Entre parenthèses، هنايا l'adresse MAC كان قلنا انه gravée sur la carte réseau تاع كل machine و identifier la machine في le réseau local. هادي راه قلناها وتنعاود نذكر بها لانه مهمه هاد la notion هادي. ما عليناش. هنايا كنولى تنهضر على les équipements. كما قلنا ان فاش قلنا مثلا réseau هضرنا على l'équipement routeur. فاش كنهضر على روتور يعني ال routage، يعني بغيت نخرج على l'extérieur ديال ال réseau، يعني بنخدم les adresses IP. Liaison de données تنهضر على le switch، تنهضر على le switch. Le switch اللي قلنا تيخدم ب les adresses MAC، عنده la table de commutation، تيدير les numéros de port مع les adresses MAC. هذا الدرس هذا شفناه فاش هضرنا على les équipements réseau، وهضرنا على les switch، وهضرنا على le routeur، وهضرنا على le hub. راه كاين في الدرس اللي قبل من هذا. كنعاود ناكد، الناس اللي ما شافوش هذا الدرس يحاولوا يرجعوا عليه، لانه راه مهم بزاف، هو اللي غادي يخليهم. Et عندهم des bases باش يجيو لهاد ال cours هذا. Je ferme les parenthèses, نعاود نرجع le cours ديالي باش ما نمشيش بعيد. هنايا في la couche réseau كذلك كنولي كنهضر على، ما تنهضرش على les segments، تنولي تنهضر على paquet, un paquet. ال paquet كيجي le SDU ديالي هو هذا، كيجي حتى هو كذلك نفس le principe، كيتزاد ليه واحد l'en-tête اللي هو RH، الرمز ديالو انه على التسميه ديال réseau RH. هنايا كيولي تيتسمى كذلك حتى هو PDU. PDU هنايا، هاد le PDU هذا كيعاود ينزل liaison de données. في liaison de données تتزاد واحد الحاجه. انا عندي le bloc هو هذا SDU، اللي هذا ال PDU هذا نزل ولا SDU. باش كتميز هادي؟ كتميز عندها l'en-tête اللي هو LH في liaison de données حيت L، وعندها l'en-queue، un en-queue هو ال FCS، frame check sequence. اشنا هو le rôle ديال هاد ال FCS؟ هذا هو اللي قلت لكم فاش كدير la couche la détection des erreurs، يعني فاش تكون جايه l'image وكتوقع شي حاجه erronée، المهم ولات erronée هذيك l'image، هذا تيديتيكتيها، ما تيصحاش، تيديتيكتيها ويردها la couche transport باش هي تعاود تصحها وتعاود تصيفط عليها. هذا هو الدور ديال هاد le champ FCS. من بعد كينزلوا les données ديالي، كينزلوا la couche physique. هنايا كنولي تنهضر على les bits. هادي بالنسبه liaison de données كنهضر على trame، trame. هنا كنولي تنهضر على trame. من بعد هنايا كيوليو عندي des bits. Des bits اشنا هما؟ Des 0 et des 1، لانه هذا هو ال langage اللي كتفهم la machine. Ce sont des circuits électriques، هادو هما ال langage اللي كتفهم la machine. هاد ال langage ما يمكنش يفهمو un utilisateur، ولكن تتفهمو la machine. هاد la partie هادي شفنا فيها كيفاش ينزلوا les données، كيفاش يترانسفورماو، كيفاش تيجيو le support. في la partie الثالثه غادي نشوفوا واحد la simulation اللي je l'ai inventée باش نفهم le principe ديال les données، كيفاش تيجيو وينزلوا le support، كيفاش يوصلوا le récepteur. بقاو معايا نشوفوا la troisième partie. Voilà، حنا في la troisième partie ديال le cours، هي ديال la partie الاخرانيه في le cours ديال les couches تاع ال modèle OSI. هنا بندير واحد la simulation بنبين لكم كيفاش تتوقع les données، كيفاش تيجيو وتتحطوا في le support. هنايا خصكم تعرفوا بان تنهضروا على واحد le terme اللي هو هنا فاش كان ينزلوا les données جايين ديال les données ديالي، كنسميو واحد le terme encapsulation، تكون في هذا le sens هابطين. Encapsulation، اشنو هي encapsulation؟ كنشد واحد الحاجه، كندير واحد الحاجه في وسط واحد الحاجه في وسط واحد الحاجه، وغادي كنكوفري هذيك، داك le message ديالي تيتكوفر. يعني انا غادي ندير la simulation وغادي تفهموا très très bien هذا ال principe هذا. انا عندي la carte d'identité ديالي هي هادي. انا هاد la carte d'identité بغيت نصيفطها، imaginez هادي هي l'image، وبغيت نصيفطها، انا هو l'émetteur، وبغيت نصيفطها لل récepteur. انا في la couche application قلنا تنزيدو واحد l'en-tête. انا عندي واحد l'enveloppe هو هذا، مكتوبه فيه application. انا غادي نشد les données ديالي، هذا هو l'en-tête. شفتوا هاد l'en-tête هو هذا، غادي نشد les données ديالي، غادي نخشيهم في وسط l'application. غادي تشد l'application، تشد تسد الجوا، غادي تصيفطها. Voilà، غادي تهبط من l'application ل présentation. Présentation كذلك غادي تشد واحد l'enveloppe حتى هي تكتب فيه l'adresse ديالها présentation. غادي تجي وغادي دير هاد l'enveloppe في وسط هاد l'enveloppe هاد. Voilà، كتبات l'adresse ديالها ولا enveloppe واحد. غادي تصيفطو من ال présentation، غادي تصيفطو لل session. Session كذلك اش بغات دير؟ تشد حتى هي enveloppe ديالها، تكتب l'adresse ديالها، دير les données ديالها، وغادي تسد l'enveloppe. Voilà، ولا عندك session. Session غادي تجي هنايا، غادي تصيفط session، غادي تصيفط لل transport. بالنسبه لل transport كذلك غادي تشد حتى هي واحد l'enveloppe، غادي تجي دير les données ديالها، غتخشي les données، غادي تسد، غادي يولي enveloppe واحد سميتو transport، فيه adresse transport. من transport غادي نجيو لل réseau. Réseau، voilà، عندي l'enveloppe ديال ال réseau هنايا. Réseau غادي حتى هي غادي دير دوك les données ديالها، غادي دير لهم هكا، تخشيهم في l'enveloppe، غادي تولي عندي réseau. Réseau، بقات لنا liaison de données او ال physique. في liaison de données غادي تشد حتى هي enveloppe. Voilà، هنايا. غادي نوريكم liaison de données. غادي تشد l'enveloppe هكا، غادي تليه هكا، غادي تجمع كلشي. Voilà، ولا عندنا هنايا liaison de données. Une fois تنوصل liaison données، اش كيبقى ليا؟ ال physique. كتصيفط حتى هي les données ديالها لل physique. كتجي ال physique، تتهز une enveloppe، كتير les données كاملين وكتكتب l'adresse ديالها، هو داك l'en-tête اللي هو هنايا physique. هنا كتبت D0 et D1. علاش؟ حيت قلنا هنا تنهضروا على les bits و les données كيمشيو D0 et D1, ce sont des signaux. غادي يمشي، غادي يجي، غادي يمشي، غادي يمشي. هنا درت l'encapsulation. هذه هي l'encapsulation. ال message ديالها راه لداخل، يعني encapsulé. هادي يعني شي فوسط شي. هنا كيتصيفط ال message، كيوصل le récepteur. اش غادي نهضروا؟ غادي نهضروا على الضد ديال l'encapsulation اللي هو désencapsulation. Désencapsulation، كنطلع للفوق، désencapsulé، يعني خصني دابا باش تقرا ال message اللي صيفط انا ديك l'image. غادي نوصل لل physique. Physique غادي تحل l'enveloppe، غتقول انا اي هاد l'adresse destinée ليا انا، يعني physique. غادي نحل، غادي تشوف هنا، غادي تلقى liaison de données. اللي خصكم تعرفوا ان كل couche تتهضر مع la couche اللي فوق منها. بحال دابا مثلا liaison de données كتهضر على la couche اللي فوق منها، وتهضر مع la couche اللي تحت منها، وتهضر مع la couche homologue اللي قدامها عند ال récepteur، يعني تتهضر مع trois couches. غادي تقول لي application ما فوق حتى couche، مع من تتهضر؟ تتهضر معايا انا، انا هو l'utilisateur. يعني تتهضر مع l'utilisateur وكتهضر مع présentation وكتهضر مع application اللي هي la couche homologue. يعني دابا هادي غادي تصيفط liaison de données، غتوصل liaison de données. Liaison de données غادي تجي، غادي تحل، غادي تلقى réseau. لا، انا réseau ماشي ليا انا. هاد الجو هذا هنا خصنا نصيفطو المعني بالامر اللي هي la couche réseau. La couche réseau غادي تشد l'enveloppe، غادي تلقى transport. Transport غادي تقول هادي destinée ليا انا. غادي تحل l'enveloppe، غادي تلقى session. لا، session ماشي ديالي، يعني خصنا نصيفطها la couche اللي فوق مني. غتصيفطها session. من session غادي تصيفطها، غادي تجي session، غادي تحل حتى هي l'enveloppe ديالها، غادي تقرا فيه présentation. Présentation يعني la couche اللي فوق منا. كيوصل ال message لل présentation. Dernièrement كتلقى application، كتصيفط ليها l'application. شنو هي؟ مثلا صيفط لك image بغيت تقراها بواحد lecteur، ولا صيفط لك مثلا MP3 ولا اي fichier صيفطو لك. عندك واحد l'application اللي تقرا لك هذاك. بحال دابا MP3، عندك lecteur MP3، عندك lecteur MP3. يعني une fois توصل l'application، بغيتي تكليكي على هذيك l'application، بغيتي تحل le message ديالك و les données اللي صيفط لك، يعني هي هاد l'image هادي. يعني هكا، يعني شوف اش وقع derrière. انت تصيفط image ولا تصيفط MP3، تيقول لك صاحبك وصلتني. وراه كاع هادشي وقع derrière هاديك envoyer. شي فاش كليكيتي على envoyer، كاع هادشي وقع derrière. وما تنساش نزيدك حاجه اخرى. شتي هنايا كيما هضرنا على les équipements، انا ال réseau ديالي هنا درتو simple، درت لكم émetteur ودرت لكم récepteur وما درت لكمش كاع les équipements. ايوا نحاولوا نرسموا les équipements ونهضروا عليهم. حنا باش نكومبليكيو les choses غادي نستعملو switch ونستعملو روتور. خصكم تعرفوا switch، ما نهضر لكمش انا على التكنولوجي الجديده. راه دابا ولا switch اللي تيوصل حتى la couche réseau، يعني تيسيبورتي ال routage. سمعتو des routeurs switch راه كاينين، ولكن حنا غادي نهضروا على، وكاينين des routeurs اللي تيوصلوا حتى l'application، ولكن حنا غادي نهضروا على standard. اش فيه un switch اللي قلنا تيحدو la couche liaison de données حيت تيخدم ب les adresses MAC؟ فيه deux couches. اشنا هما؟ اللي هما liaison de données و la couche physique, c'est tout. هذا هو ال switch، فيه deux couches. كاين le routeur. Le routeur اش قلنا؟ تيخدم ب les adresses IP، يعني توصل la couche réseau. يعني اش فيه؟ فيه 3 couches. شتي le routeur فيه 3 couches، فيه ال physique وفيه liaison de données وفيه réseau، فيه 3 couches. يعني دابا انا ال message ديالي ها هو جاي، ال paquet بيدخل لل switch. اش بيجي ال switch؟ غادي يحل l'enveloppe تاع ال physique، couche physique، ويحل liaison de données. علاش؟ تيقلب على l'adresse MAC. خصو يشوف l'adresse MAC، لانه الا كان هذاك l'utilisateur في le même réseau local راه غادي تلقاه مربوط في ال switch، يعني بلا ما يوصل حتى الروتور ويخرج على ال réseau. يعني غادي يكون switch يقول هذا راه l'utilisateur كاين في réseau ديالي بي destiner ليه ال paquet. Sinon غادي يعاود يسد ال paquet هذا اللي دابا désencapsulation، بيعاود يدير l'encapsulation ويردو ثاني يخرجو. فين بيمشي؟ بيمشي للروتور لانه مستعمل الروتور. غادي يحل l'enveloppe ال physique، غادي يحل les zones de données، غادي يحل ال réseau. علاش؟ لانه تيقلب على l'adresse IP. علاش l'adresse IP؟ لانه بيعرف بعدا هاد ال paquet اش من réseau غادي. هذاك الشيء علاش يدير désencapsulation. منين غادي يعرف l'adresse IP غادي يعاود يرد les enveloppes كي كانوا، ولكن ال réseau لا لاحظتوا ما عندوش الحق يحل l'enveloppe ديال transport، يعني ما غاديش يعرف اش واقع لداخل، اش مصيفط ما غاديش يعرف، ولكن غادي يعاود يصيفط ويعرف اش من réseau، عاد يصيفطو l'utilisateur. كاع هاد les étapes هادو، شوفوا imaginez معايا دابا في الانترنت، شوفوا شحال من روتور كاين وكنصيفط انا message وكيوصل في البلاصه. يعني خصكم تشوفوا la rapidité و l'efficacité ديال l'exécution. هادشي اللي كاين في هاد le cours تاع ال modèle OSI. انا راه حاولت نتعمق معاكم اقصى ما يكون في le modèle OSI، وراه هاكا خصو يشرح، هاكا خصو، pardon، هاكا خصو يتشرح le modèle OSI، لانه فاش تعرف les détails دابا une fois تيسولك شي واحد وتتبي تجاوبو، يعني تتعرف باش تجاوبو. كنتمنى ان الحلقة ديال اليوم نالت اعجابكم. كما قلت لكم، الا عندكم شي تساؤلات ولا شي اقتراحات راسلونا عبر البريد الالكتروني. شي حاجة ما فهمتوهاش في هاد le cours راه صيفطوا لي غير commentaire ولا ايميل في البريد ديالي، راه تن consulter chaque jour، chaque nuit، يعني انا à votre disposition. ما تنساوش ديروا j'aime la page Facebook وتابوناو في la chaîne YouTube باش يوصلكم ديما الجديد ديال les vidéos ديالنا. وميعادنا ان شاء الله le cours اللي جاي، والسلام عليكم.